الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في كتابه العزيز وأوتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث من الطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وَأُوتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ اور تم انہیں دے دو ان کا مال وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ اور نہ تم ملاؤ خبیث چیز کو من الطیب پاک چیز کے بارے میں وَلَا تَأْكُلُوا اور تم نہ کھاؤ أَمْوَالَهُمْ ان کا مال إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ اپنے مال کے ساتھ ملا کر إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا یقیناً یہ ہمیشہ